لو حبايب قلبي شلونكم شخباركم؟ إن شاء الله الكل يكون بخير وبصحة وبعافية. رجعنا لكم فيديو جديد ونبدأ فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. واليوم حبايب قلبي حبيت أشارك وياكم فيديونا ويومنا، أتمنى ينال إعجابكم. وهنا مثل ما شفتوا حبايب قلبي هاي العصرونية وهاي يعني من وراء الغداء، حبيت أشارك وياكم اللحظات يعني أشاركها باليوم. هنا مثل ما شفتوا راح أسوي أرياكم قهوة شوكولاتية. خليت مي وخليت حليب، وراح هنا من دفع عندي الحليب راح أخلي الكل قلاص حليب، يعني كوب مو القلاص، معلقة من القهوة الشوكولاتية. هاي جاهزة كلش طيبة، جربوها، يعني هي هاي النوعية كلش طيبة مال القهوة. هنا خلطتها كل زين. وهنا أنا هاي ابني حبيبي الله يحفظه، هو مو كلش كبير صغير، فعندنا هنا يعني يمنا قريبة حاجة ألف، فشاف هاي الصينية ويعرفني أحب ذني الحاجات، خطية جاب لي إياها يعني وأنا عجبتني، فراح جابها وإجا كلش حلوة وناسكة، ما تاخذ هي غير استكان واحد، يعني يحبني ما التصوير وما شي، فجاب لي اياها. شوفي هي شلون ناسكه كريلت، يعني هي لا مثلا فافون ولا من قزاز، لا هي كريلت وحلوه وناسكه وب1000 دينار، مو غاليه. هنا نودة زينه شرك العصريه وسهنا قهوه شوكولاتيه. اللهم صل على محمد وآل محمد. هنا فهم صبيت لهم على صفحة، وهنا هاي مالت يعني قلت خل أصورها ويا البنات. سويت لي إلي همينة استكان حلو أنيق وشرك خليتهن، وهذا كان العصرونية مالتنا، وعلينا وعليكم بألف عافية. وهنا كنت محضرة أسوي لهم قص العفو تكة مال دجاج، فابني راد يعني قال يما مشتهين قاص، فإحنا يمنا أبو القاص، فقلت له والله اليوم إلا أسوي لك أحلى من المطاعم سفرة مال القاص ومقبلات وفنجر. فتحداني قلت له اليوم إلا أسوي لك. فهاني هاي متبلتها التكة مال الدجاج، فقلت خلي أقصقصها على شكل شرائح. خلت لها دبس الرمان، وخلت لها معجون معلقة، وخلت لها بربكة معلقة، وخلت لها بهارات مال قص مال الدجاج، وخلت لها كاتشب همينة، وتبلتها. هاي يعني محضرتها أني للغدا، فقلت خلي أسويها ويا البنات، وأني هم مشاركتها وياكم قبل. وفدنو محامض وخال همينة خليت لهن على شك حسب ايش قد الكمية اللي ترديها. وهنا مثل ما شفت حبايب قلبي بديت أسويها على شكل شرائح. اللهم صل على محمد وآل محمد. هنا عادي يعني بالعراق لازم تطفئ الكهرباء عندنا. هنا أنا كملتها وسويت على شكل شرائح. انت الكمية ترديها، احنا قليلين مو هواية. فقال اني اليوم قلت له اليوم الا اسوي لك سفرة حلوة على هالصينية الحلوة، الا اسوي لك سفرة مال المطاعم. فهنا انا بديت اسوي شرائح مال القاص، وخليتها على صفحة، وخليت طاوتين، طاوة من هنا البوتيتا على مود نسوي فنجر على شكل همين طوال بوتيتا. وهنا أنا خليت بالطاوة هم زيت قليل. اللهم صل على محمد وآل محمد. وراح أضيف أول شي البوتيتا بالطاوة، وبعدين أنص عليها أحمسها، شوفوا، وبعدين أغطيها، أنصيها وأغطيها مدة 10 دقائق، أقلبها وأعليها تطلع من جوا لينة ومن فوق مقسبة. وهنا مثل ما شفتوا حبايب قلبي عندي هاي الصدر مال الدجاج، يعني للأسف ما عندي وياها فد فخذ، لو وياها فخذ مال الدجاج همينة سويت على شكل شرائح تطيها ليانة تطلع كلش طيبة. فهنا قمت أحمس بيهن. شوفوا هنا عندي منصيته اني من انا لما ذبت المي مالتها وتستوي التتبيله راح اخلي لها فد معلقتين بهارات قص مال الدجاج، وبعدين راح اخلي لها فد معلقه بس اللهم صل على محمد وآل محمد مال بابريكا. اتمنى ينال اعجابكم الفيديو. وهنا أنا مثل ما شفتوا ظلت يعني أقلب بيها، وبعدين راح أغطيها وخليها تستوي منها لما ينشف مالتها، وهم أقلبها. وهنا أنا راح نسوي أكيد المقبلات. سويت طماطة هم هنا على شكل شرائح، وراح أسوي خيار على شكل شرائح، وفلفل أخضر وخيار، وراح أجيب طرشي همينة أسوي على شكل شرائح. هم شي يقدموا ليش بالمطاعم غير هاي. فأني ما جبت الصاج
لا، جبت هاي الصمون الكهربائي الطوال، شوية تغيير، وبديت وما يحب مثلا الصاج مال الدجاج، لا يريد لفات. وهنا مثل ما شفتوا كملت الطماطم، خليت على صفحة بالماعون، وبديت همين الخيار أسويها على شكل شرائح. أتمنى ينال إعجابكم الفيديو، وتدعمونا باللايك وشاركوها ويا الحبايب والأصدقاء. وحابة أرحب بكل المتابعين اللي دا يدخلونا ينورون القناة ويكتبون حتى لو تعليق منهم حلو، حتى لو اللهم صل على محمد وآل محمد، فالدعاء حلو هم إحنا نقرأ، وهم اللي يطب لي القناة يقرأ وإحنا نستفاد، وهم تجيج مثلا فد شنو يعني أنا أقرأها اللهم صل على محمد وآل محمد، هم تجيج فشي حلو إن شاء الله. الله يتقبل من عندنا. وهنا أنا مثل ما شفتوا حبايب قلبي عندي تقريبا استوت، أي فخليتها من قلبتها ونصيتها كلش ناسي الطباخ عليها. وهنا أنا البوتيته مالتنا همين قلبتها وراح عليت عليها. هنا استوت، بديت أطلعها، شوف شلون حلوة ومقرمشة ولونها ذهبي. وهنا همينة راح أحضر الماعون مال المقبلات مالتنا ومال القاص، وشون حلو سويت لهم إياه ورتبت لهم إياه، وصار السفرة كلش حلوة. أتمنى ينال إعجابكم الفيديو. هنا فد أشياء منوعة، ونظفت المطبخ بس ما نزلته وياكم، إن شاء الله بغير فيديو أنزله. وهنا مثل ما شفتوا استوت عندي الصاج مال الدجاج، ولو هو قليل بس يعني كافي علينا إحنا لأن إحنا قليلين. وإذا أنت حابة يعني الكمية، الصدر مال الدجاج على شكل شرائح، وبعدين تسوين إذا هواية تسوين فتفخ ذين همينة توخرين تخليهن من العظام وتسوينهم على شكل شرائح، وتتبليهن خل وباربيك خل وكاتشب ودبس الرمان وباربيكا معلقة وبهارات مال الدجاج، شوي فلفل أسود، وتخليهم بالثلاجة. من مثلا نسويهم من وراء الغداء تخليهن للعشاء انتي حضرتين. هنا أنا جبت هذا الماعون عندي أسوي بيه فطائر ويا مقبلات كلش حلو للريوق. هنا هذا عندي اللبن مال اللثوم، خليته عندي كاتشب وعندي مايونيز حضرتهن بالماعون. هنا البوتيتا شوفوا شلون حرت بالهمية، على قولتهم العين تاكل قبل يعني الحليق. وهنا مثل ما شفتوا البوتيتا، وبعدين راح اخلي الفلفل الاخضر، شوف شلون حلو يطيشي كلش ترتيب حلو. وبعدين بصفر راح اخلي الخيار، وبعدين اخير شي راح اخلي الطماطم همينه، شوف شلون الوانها كلش حلوه. وهنا مثل ما شفتوا حبايب قلبي هاي خليته، وراح اطلع القاص همينه اخليه بالماعون. وكان هذا فيديونا، هو حلو الترتيب، مو مثلا واحد يطبخ ويصب على السريع، لا رتبي حلو الصينية تصير حلوة. وانتي يعني تعبش مو بس طبختي وكملتي، لا فرتبي منا حلو ماعون منا فشي ماعون، وما شاء الله يعني الغراض حلوة دا تنزل عندنا، اللهم صل على محمد وآل محمد. وهنا أنا مثل ما شفتوا هذا حضرت البوتيتا وحضرت المقبلات، وهذا الكاس كان وهذا كان عشانه. أتمنى ينال إعجابكم الفيديو. وهنا عندنا الطرشي، وهذا الفلفل مال الطرشي كلش طيب. وهنا هاي سفرتنا حبايب قلبي، وهذا عشانه. وتحديت ابني كتبوا لي بالتعليقات شنو رأيكم بالترتيب وشنو رأيكم بهذا العشاء. وهاي البوتيتا الماعين مال الفنجر، وهذا الصامون الكهربائي، وطيب عشاء من المطعم من ايد ومنوعات مطيبة. واتمنى ينال اعجابكم، اشوفكم فيديو جديد، ومع ألف سلامة، وعليكم وعلينا بألف عافية. ولا تنسونا باللايك وبالاشتراك وتفعيل الجرس، شاهدوا الفيديو للأخير.